السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذه قناة علاش وكيفاش، قناة للمغاربة نتكلموا على المغرب. اليوم نهضروا على واحد الموضوع اللي كيطيح لي بزاف في الراس. يعني كنتفكر بزاف، كنشوف بأن المغرب اليوم راه في واحد اللحظة، يعني واحد اللحظة فين كاين جوج ديال القوات في البلاد. يعني كنشوف المغرب راه ما بين الدولة العصرية، يعني الدولة العصرية كيتقدم في بزاف ديال الحوايج، في الاقتصاد، في المجتمع، حتى في الدين. وكان ما بين نقولوا الدولة العصرية والدولة الإسلامية التقليدية اللي تبنى عليه المغرب مع جدودنا اكسيتيرا. يعني هاد الشيء هذا كيهمنا، علاش كنشوفوا بلادنا شنو غادي تولي من بعد. شوفوا بلادنا شنو غادي تولي من بعد، واش نقدروا، واش حنا اللي راضين على هذا الشيء ولا هما اللي كيفرضوا علينا. اولا المغرب اليوم في 2021 كنشوفوا بزاف ديال الحوايج تبدلوا. اولا كنعرفوا بان المغرب سي ان بي ليبراليست كابيتاليست ليبراليست، يعني كيشجع الشركات يديروا الكابيتال ديالهم، ما كيدخلش الدولة، ما كتدخلش في الشؤون الاقتصادية ديال الشركات، تابع نقولوا الخطة ديال الدول الغربيين كما امريكان، كما اوروبيين، كما البرازيل، كما لي بي دو لوطون، يعني الكابيتاليزم الليبراليزم. هذا الشيء هذا شنو جاب؟ اولا جاب تقدم الاقتصادي، يعني فعلا المغرب راه تقدم بزاف في الاقتصاد. كنشوفوا مرسى طنجة، الدار البيضاء، قنيطرة، المعامل ديال الطوموبيلات، اكسيتيرا. كاين اوسي هاد الشيء هذا تقدم اقتصادي كيجيب تقدم اجتماعي، يعني ولاو دي زافونسي سوسيال. اون فادير واخا كاين المغرب كتبقى دولة فقيرة، ولكن كاين شي ناس كيتنفعوا على هذا التقدم الاقتصادي. كاين ناس خرجوا من الفقر، بعض الناس كيبنيو ديورهم، شحال الناس بناو الديور ديالهم خدامين في المغرب. وهذا الشيء هذا يعني كيوليو الناس كيسافروا، يوليو الناس يخرجوا ياكلوا برا، يعني هذا الشيء تقدم اجتماعي. والنقطة التالية اللي هي مهمة هو تقدم الديني. هذا الشيء يعني تقدم اقتصادي من بعده تقدم اجتماعي، هذا الشيء هذا كاع كيجيب تقدم الديني. شنو كتعني؟ يعني دابا المغاربة ولاو الحياة الدينية ديالهم ولات كتبدل. حنا نقولوا التقدم، ولكن هي بواحد المنظر اخر تقدر تكون غير تقدم، يعني تقدر تكون غلط. هاد الشيء كيفاش؟ دابا سا ديبون، كل واحد نقولوا الراي ديالو. والمغرب خصو يفتح هاد الشيء، هاد المسألة هادي، والمغاربة يختاروا. هاد المسألة الدينية مهمة، يعني هاد التقدم الديني شنو كيعني؟ كيعني الناس مع الوقت دابا غادي يبقاو نقولوا ما يبقاوش الحياة ديالهم مشبرة في الإسلام. دابا حنا غادي ندخلوا في الموضوع ديريكت بلا ما نبقاو ندوروا بلاصتنا. يعني هاد التقدم الديني كيرجع الواحد ما يبقاش يصلي، كيرجع الواحد ما يبقاش يقرا القرآن. علاش؟ كيكون عنده الخدمة ديالو كتاخذ له بزاف ديال الوقت، كيكون عنده صحابو يخرج، تقدم اجتماعي، كيكون عنده يعني ان سيركل سوسيال امبورطون اللي هي كتشبه بزاف على المعيشة ديال الغربيين حتى هما كانت عندهم الدين ديالهم، عندهم بلاصه كبيره. امريكان في القرن اللي من قبل كانوا مشبرين، كانوا مشادين في الدين بزاف. فرنسيين كانت دوله مسيحيه قويه، طاليان اكسيتيرا. وهذا التقدم هما دازوا في هذه الحاله هذه، بان هذا التقدم الاقتصادي وصلهم لواحد الحاله اللي ما بقاش عندهم الدين. هي هادشي هذا سي لا لوجيك. علاش؟ انت كتعطي واحد القيمه كبيره للخدمه، كتعطي واحد القيمه كبيره للكابيتال، باسكو المغرب دوله كابيتاليست. دونك الشعب اللي عايش في داك الدوله كابيتاليست كيعطي قيمه كبيره للكابيتال، باسكو الحياه ديالو مبنيه على الكابيتال. وكيولي عندك لو سيركل سوسيال، السينما، نمشي نسافر، اكسيتيرا. كيولي
الوقت اللي كتخلي للدين ديالك في حياتك كيولي قليل بزاف، كيولي قليل بزاف، وكتولي يعني الدين حتى كيتمسح كيتبقى غير شي ذكريات العيد الكبير. وحنا هادشي كنشوفوه يعني في المدينات الكبار وفي المغاربه اللي عايشين على برا من المغرب، الناس اللي عندهم خدامين خدمه مزيانه اللي كيشدوا يعني اللي عايشين الحمد لله مزيان، كتجبرهم ما عندهمش الوقت. سبحان الله العظيم، ما عندهمش الوقت باش يذكروا الله، وما عندهمش الوقت، والدين راه خدمه. يعني احنا غادي نوصلوا لا بارتي 2 ديال لا فيديو، يعني المغرب ما بين دولة عصرية ودولة إسلامية. دولة عصرية هضرنا عليها، كونكلوزيون الدولة العصرية: تقدم اقتصادي، تقدم اجتماعي، وتقدم ديني. التقدم الديني بين قوسين. الدولة الإسلامية، الدولة الإسلامية المغرب راه مازال دولة إسلامية. شنو كتعني؟ حنا غادي نشوفوا شنو كتعني، باسكو سا فو تو جيغ ريان جيغ. دولة إسلامية كتعني كاين بعض المغاربة كي مازالين شادين في الدين، ومازالين شادين في ما حرم الله وما حلال الله. يعني باش نفسروا داك الشيء زعما باش نتفاهموا، مازالين يعني حنا هادشي كاين بزاف في الباديات، كاين بزاف في البلايص، نقولوا بعض البلايص اللي مازال ما وصل لهم هذا التقدم الاقتصادي. يعني هنا كتشوف بان كاين علاقه ما بين التقدم الاقتصادي وما بين كتجبر الدين كيرجع للور. كاين بلايص المغرب اللي مازال ما وصلوا لهم هذا التقدم الاقتصادي، مازال مشبرين على الدين، مازال شادين في الدين ديالهم، مازال يعني مازال الشباب اكسيتيرا. يعني هنا في الباديات الناس القدام وبعض الناس في المدينات الكبار، بعض الناس في طنجة في الدار البيضاء مازالين حتى هما شادين في الدين. يعني المغرب راه في واحد الحاله قدامه كاين جوج طريق. كاين الطريق ديال الدين ديال الله الاسلام اللي تبنى عليه المغرب، وكاين طريق جديده مازال ما مشينا عليها، ما غاديش نعرفوا داك الطريق فين غادي توصلنا. هاد الطريق الجديده هادي هي اللي شديناها حنا بدابا. حنا هاد الطريق هادي هي اللي شدنيها حنا دابا. هاد الطريق هادي هي خطر، وانا هذا الرأي انا، وما غاديش نفرضوا على جميع المغاربه، كل واحد حر. الا كانوا المغاربه اختاروا هاد الطريق، يعني كل واحد مسؤول على راسو، كل واحد مسؤول على داكشي اللي اختار. هو هاد الشيء هذا حاجه باينه. حنا المغرب دوله اسلاميه، والمغرب تبنى على الاسلام. يعني المغرب تبنى على جوج ديال الحوايج، المغرب تبنى على الاسلام وعلى المملكه. شنو كتعني هاد الشيء هذا؟ الا ما كانش الاسلام، الا ما كانش الاسلام في المغرب، كما كان جا الاسلام في المغرب، كان المغرب ما عمره ما تاسس، كما عمره ما كانت فاس مراكش اكسيتيرا، وكما كانش المملكه كما عمر المغرب ما تاسس. يعني كاين جوج ديال الساس عندنا حنا في المغرب. وهاد الساس ديال الاسلام مع الوقت غادي نحيدوه، غادي تولي تبقى المملكه جلاله الملك محمد السادس ولدو اكسيتيرا، وغادي نحيدو الساس ديال الاسلام، غادي نديرو الساس بلاصتو. داك الساس شنو هو؟ الساس هو الدوله العصريه، يعني نيدونتيتي. تولي المغرب ان بي كابيتاليست ليبراليست، و ان بي كابيتاليست ليبراليست نو بو با ايتر ان بي مسلمان. الدوله العصريه الماليه ما تقدرش تكون اسلاميه، يعني ما سي با كومباتيبل سوا لان سوا لوتر. وحنا كنشوفوا تركيا اليوم، تركيا راه يعني نقدروا نديروا دي كومباريزون ما بين تركيا والمغرب. تركيا هي دابا راه شاده نفس الطريق ديال المغرب، شاده تو بي كابيتاليست ليبراليست، وكنشوفوا الاسلام رجع بزاف للور في تركيا. يعني هاد الشيء هذا كيعطيك واحد كتعطيك الصوره ديال المغرب من هنا 20 سنه 15 عام، والناس اللي مشاو لتركيا كيعرفوا شنو كنعني. يعني تركيا حدث ولا حرج، يعني هي كارثه عظمى. كارثه عظمى ليا انا، وما كل واحد والري ديالو، كل واحد والري ديالو. وانا شنو كنامن بالحريه، كنامن بالحريه. ما تقدرش تفرض شي حاجه على شي واحد، ما تقدرش تفرض شي حاجه على شي واحد. الا كان باغي يتبع طريق الدين الله غادي تبعوه، والا كان 1% باغي الاسلام و99% ما باغيش الاسلام، يعني ما عندك ما دير. ما تقدرش انت تفرض على 99% وانت بوحدك.
هادشي اللي كاين. والمغاربه ان شاء الله توصلوا هاد الرساله هادي. خصنا نختاروا، يعني ما نقدروش نعيشوا بجوج لحظات، الا الدوله الاسلاميه ولا الدوله العصريه الماليه. بارك الله فيكم. ان شاء الله غادي نديروا فيديوهات اخرين نتكلموا على المغرب، نتكلموا على التاريخ المغرب ان شاء الله. وان شاء الله التوفيق، نتمنوا التوفيق للمغرب. وبارك الله فيكم وشكرا بزاف. ما تنساوش ديروا لي اللايك باش نشوفوا واش هاد الفيديوهات كيعجبكم ولا ما كيعجبوكمش، وتابوناو باش تتبعوني في فيديوهات اخرين. شكرا، بارك الله فيكم.